Assalamu alaikum, bonjour, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien. في الفيديو ديال اليوم غادي نتعرفوا اون جينيرال على قصة اوشون او بيان لا نوفيل رياليست اوشون اللي الكاتب ديالها سميتو غي دو موباسون. كنا تعرفنا في لا فيديو بريسيدونت على لا بيوغرافي دو غي دو موباسون، شرحت لكم اون جينيرال الحياة ديال هذا الكاتب. دونك اللي مازال ما تعرفش على هذا الكاتب والحياة ديالو والكتابات ديالو اون جينيرال، دونك غادي يرجع لا فيديو بريسيدونت راه غادي يشوف اون ديتاي شكون هو غي دو موباسون. الوغ في لا فيديو دوجوردي غنتعرفوا اون جينيرال على اوشون. هنا اون جينيرال غادي نتكلم لكم على اوشون. دونك شي واحد اللي بغى يعرف شنو هي قصه اوشون، شكون هما الشخصيات، لو ليو، لي تيم ولا لي تيم اللي هما المعجم، الاساليب المعجميه اللي تستعملات، كذلك لو رياليزم. شنو هو لو رياليزم؟ اللي كنقولوا اون نوفيل رياليست اشنو هو لو رياليزم غنتعرفوا عليه، وبزاف د الحوايج واحدين اخرين. دونك هذا الفيديو اللي هو غادي يكون قصير ولكن فيه بزاف د الحوايج اللي غادي تستافد منها، دونك تفرج فيه حتى الاخير غادي تستافد مزيان. ومن بعد في الفيديو بروشين ان شاء الله غادي نخدم لكم اون ديتاي كل حاجه بوحدها، لي بيرسوناج بوحدهم، كل حاجه بوحدها ان شاء الله بلا ما نحرق المراحل. الوغ سي بارتي. Alors, identification de la nouvelle. Auteur de la nouvelle, Guy de Maupassant, il est né en 1850 et meurt en 1893. Nom des personnages, famille Tuvache, Charlot, famille Valin, Jean, monsieur et madame Dubière. Donc هادو هما الشخصيات اللي كاينين في هاد القصة هادي. من بعد غنتعرفوا اون ديتاي على كل شخصية على حدة. lieu où se déroule l'histoire. فين كانت هاد l'histoire؟ المكان اللي كان فيه هاد l'histoire لو بيي دو كو، لا نورماندي اون فرانس. واحد المنطقه في فرنسا سميتها لا نورماندي، لو بيي دو كو كاينه في فرنسا. alors le titre de la nouvelle c'est Auchan. Ça veut dire quoi les champs؟ خصنا نعرفوا شنو هي les champs. les champs désignent les terres cultivées، يعني الأراضي المزروعة، كتعني الأراضي المزروعة. la campagne par rapport à la ville ou à Paris، يعني هي أراضي مزروعة كاينة في لا كومباني، في القرية، بارابور على في، يعني العكس ديال لا فيل و à Paris. Maupassant prend souvent comme cadre de ses histoires la campagne، يعني الكاتب موباسون غالبا تياخد واحد الإطار اللي هو مكاني، واحد الفضاء كيستعملو في القصه ديالو او في القصص ديالو او في ليستوار ديالو، اللي هي لا كومباني. كيستعمل غالبا لا كومباني اي لا كومباني نورماند اون بارتيكولير، وبالخصوص كيتكلم دائما على لا كومباني نورماند اللي كتنتمي لا نورماندي اللي هي منطقه في فرنسا. سي بوركوا لون بو regrouper ces récits en contes normands et en contes parisiens. Les thèmes. Alors on parle des thèmes اللي هي المعاجم الدلالية اللي تستعملت في أوشون، القصة أوشون. كاينه لادوبسيون هو التبني. نقول مثلا عائلة تتبنى طفل، لادوبسيون هو التبني. لا بوفروتي اللي هو الفقر، لارجون اللي هو المال، لا كوبيديتي اللي هو الجشع، اي لا جالوزي اللي هي الغيرة. الوغ هادو هما لي تيم دومينون اللي كاينين في اوشون. ضروري خصكم تعرفوا هاد لي تيم. من بعد غادي نتعرفوا على كل تيم حتى هو، غنتعرفوا على الفوكابولير اللي كينتمي لكل تيم. هادو ضروري خصكم تعرفوهم، حيتاش في لي فارياسيون الاستاذ ضروري ولا الاستاذه ضروري غيطلب منكم لي تيم في واحد لو باساج. غتطلب منك انك تكتب مثلا واحد لو باساج، غادي يقول لك في هاد لو باساج هذا اشنو هو لو تيم دومينون. اسكو سي لادوبسيون، دونك نتايا غادي تعرف واش كل لادوبسيون، واش لا بوفروتي، واش لارجون، اكسيتيرا. Alors la date de publication اللي هي تاريخ الإصدار هاد الكتاب ولا هاد القصة، paru pour la première fois le 31 octobre 1882 dans le journal Le Gaulois, puis dans les contes de la Pécasse en 1883. donc تم إصدار هاد القصة. أول حاجة تم إصدارها في واحد الجورنال سميتو غولوا، ومن بعد تم إصدارها في لي كونت دو لا بيكاس. كتعرفوا كاملين لي كونت دو لا بيكاس، وكنا شفنا واحد ليكستري كان في لو ليفر لي زوفر انتيغرال. هذاك ليكستري ديال واحد دي كونت دو لا بيكاس، واحد من لي نوفيل ديال غي دو موباسون. Alors, on passe maintenant au réalisme. C'est quoi le réalisme? Guy de Maupassant s'est appliqué à décrire fidèlement la société de son époque, aussi bien la classe bourgeoise que la vie des paysans normands. C'est ce milieu campagnard que nous retrouvons dans Auchan.
Alors, le réalisme, Guy de Maupassant, s'est appliqué à décrire fidèlement la société de son époque. يعني Guy de Maupassant دائما مخلص للكتابات، في الكتابات ديالو مخلص للمجتمع اللي كينتمي ليه في ديك الحقبه اللي كان كيعيش فيها، aussi bien la classe bourgeoise que la vie des paysans normands. يعني كان كيوصف حياه البرجوازيين كما انه كان كيوصف حياه الفلاحين النورمانديين، يعني نورمون. C'est ce milieu campagnard que nous retrouvons dans Auchan. يعني هنا هاد اوشون هادي تكتبت في واحد الوسط اللي هو وسط القرويين، يعني القريه، لا كومباني. دونك اوشون تكتبت في العالم ديال لا كومباني، لي بيزون، الفلاحين اكسيتيرا. الوغ كنتمنى تكونوا خديتوا فكره عامه على اوشون، وعلى الشخصيات، على كاع نبذه عامه كي كنقولوا على هاد القصه هادي. من بعد ان شاء الله غنطرقوا لكل حاجه بالتفصيل في لا فيديو بروشين ان شاء الله. غادي نعطيكم لو ريزومي، غادي خصكم تعرفوا هو الاول القصه علاش كتحدث. دونك غادي ان شاء الله ندير لكم لو ريزومي ديال هاد القصه، يا بخي نشوفوا حوايج اخرين ان شاء الله.